دونك كيف قلت لكم لي زانفورماسيون اللي كديرو في كوردوني دو لورغانيزاسيون اونتربريز اوت سي لي ميم كدير لهم كوبيي كولي في هاد البلاصه هادي ديال كوردوني دي كونتاكت. دونك فوالا باش نكونو متفاهمين، وهادي ما كتعمروهاش، كتبقى خاويه، كتعمرو غير هادو اللي فيهم النجمه وكود بوستال ولا دريس ميل. وفازالي جوست كوبي هادشي اللي هنا كتكوبيوه هنا لتحت في هاد البلاصه. فوالا. Après, كاين لو تخوازيام شوا هو لوتيل، يعني vous avez réservé un hôtel. دونك هنا كتجيو كديرو لو نون ديال لوتيل، باغ اكزومبل Ibis Hotel par exemple, 5 rue Miribel, l'adresse, code postal, la ville, le numéro de téléphone ou l'adresse mail ديال هاد l'hôtel ديالكم. فوالا. وكنشرحو كيف ما قلت لكم في الفيديو في الاول، راه هاد لو فورمولير هذا لي زانفورماسيون اللي كتدخلوا فيه vous pouvez les changer dans n'importe quel moment. معناه مثلا دخلتو دابا هنايا لادريس ديال اوتيل، مثلا سيبوزون ايبيس اوتيل، ودخلتو هاد لي زانفورماسيون هنايا. ابري مثلا طرا لكم ان بروبليم و فوالا vous avez réservé في ان autre hôtel و فوالا vous voulez changer هاد l'hôtel ديالكم، بغيتو تشونجيوه لو نوفو اوتيل اللي درتو بغيتو ديروه هنايا. دونك ماشي شي حاجه صعيبه، ولا حيت بزاف كيقولوا لي لا راه واش ممكن نبدل ما نبدلش وكيخافوا. راه ممكن تبدلو في اي وقيته، يعني ما عليك غير تكونيكتا في لو كونت ديالك هنايا، وغتجي الفو كونتاكت، وغادي تهبط لهنايا مون اوتيل او ليو ديبيرجمون، و tu vas changer l'adresse، يعني غتضرب بحال هكا وغادي تكتب لو نوفو لا نوفيل ادريس ولو نوفو نون ديال لوطيل وكلشي وصافي، وغتهبط هنا وغادي دير سويفون ولا sauvegarder بلس سويفون، يعني ما مناش تخاف. فوالا. ابري لو فينونسمون دي فواياج، مثلا هنا نفترض انت درنا اوتيل باغ اكزومبل، وهذا المهم. فوالا. دونك نفترض درنا اوتيل باغ اكزومبل ايبيس، باغ اكزومبل ايبيس اوتيل. فوالا. دونك نفترض دخلنا هاد لي زانفورماسيون ديالنا باغ اكزومبل. الوغ كتجي هنا لو فينونسمون دي فري دو فواياج. الوغ باغ موا ميم، الوغ هاد باغ موا ميم بالنسبه للناس اللي عندهم اوتو فينونسمون. الناس اللي عندهم اوتو فينونسمون هما اللي كيديروا باغ موا ميم، والناس اللي عندهم غارون كيديروا باغ ان اوترو غارون. يعني كنتي داير فينونسمون راسك غدير باغ موا ميم، وغدير نتا شنو هما الحوايج اللي مخلصهم لراسك. كنتي داير كدير ترونسبور بريبايي، حيت كتكون بون غالبا ما غاديش تكون مقطع سميتو لافيون، مي راه غتكون معول باش تقطعها، دونك غادي ترونسبور بريبايي. كارت دو كريدي، جو بونس بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم فيزا انترناسيونال، يعني كيقدروا يخرجوا معاهم دوطاسيون توريستيك في لاكارت، كديرها. نيميرير نورمال حيت كتجيب معاك الفلوس نيميرير. و ابيرجمون بريبايي هادي فوالا مثلا، يعني حتى هي كديرها لانه كيكون مثلا ديجا عندك لو كروس ولا داير اوتيل الفوق مخلصو، دونك كدير ابيرجمون بريبايي، هادي ضروري كديرها. ترونسبور بريبايي على ود لافيون. الشيك دو فواياج ما عندكش، ما كيكونش، ما كيتعطاش نورمالمون جو بونس. الكارت دو كريدي الا كانت عندك اون كارت انترناسيونال تقدر تستعملها برا، عندك اون دوطاسيون توريستيك. والنيميرير هادي شي حاجه ضروريه حيت كتدي معاك الفلوس نيميرير. سينون الا عندك ان اوترو غارون كتكليكي سور ان اوترو غارون. الوغ هنا فاز مهمه بزاف ما خصكمش تغلطوا فيها، الله يرحم الوالدين. علاش؟ حيت هادي هي اللي يعني مهمه، هي اللي غادي يعتمدوا عليها بزاف. الوغ شنو كديروا هنايا؟ باغ ان اوترو غارون بريسيزي لوكيل. باغ اكزومبل كديروا مون بير، باغ اكزومبل مون بير، وكديروا اونتر بارونتيز السميه ديالو، السميه ديال لو بير ديالكم. باغ اكزومبل مون بير، بون غديروا سوا اونتر بارونتيز سوا تكتبوها ديريكت، مثلا مون بير، وديروا السميه ديالو ياكو. وإلا كان عندكم ان دوبل غارون، مثلا غارون برينسيبال غارون فاكولتاتيف، راه كديروا مون بير السميه ديالو
entre parenthèses كديروا principal مثلا غتجيو غديروا principal فوالا بلس الا كان عندكم ان دوزيام غارون غديروا لو دوزيام غارون مثلا نفترضوا مثلا عمكم مثلا يعني غديروا مثلا مون اونكل باغ اكزومبل عمك ولا خالك مون اونكل غدير بين قوسين السميه ديالو فوالا السميه ديالو بين قوسين السميه ديالو فوالا وغدير حداه كيف الاولاني مثلا فاكولتاتيف فوالا دونك هكا غدير دونك هكا باش تعمرو يعني الا كان الوالد ديالكم مون بير او لا ما مير دونك واحد فيهم على حساب سا ديبون او شنو عندكم فوالا كديروا السميه ديالهم اونتر بارونتيز برينسيبال بلس مون اونكل ولا ما طونط ولا شوف شكون اللي عندكم غارون فاكولتاتيف كديروا السميه ديالو وكديروا حداه فاكولتاتيف بون راه سي لا ميم يعني كتمونسيونيو ان هو البرينسيبال ان هو الفاكولتاتيف ابري لي مويان دو سيبسيستونس كديروا تو فري فينونسي كديروا فوالا علاش لانه لو غارون ديالكم غادي هو اللي مخلص لكم ليبرجمون هو اللي مخلص لكم الطياره هو اللي مخلص لكم هو اللي عطاكم النيميرير دونك كديروا تو فري فينونسي بوندون لو سيجور وإن انفورماسيون اللي مهمه بزاف وما كيديروهاش الناس وقليل اللي عارفها هي هادي اوتر شنو كديروا فيها كديروا لو فيغمون بانكير شنو كديروا هنا كديروا حيت اوتر كو لي فري فينونسي راه غادي يبقى يصيفط لكم الفلوس كل شهر دونك شنو غديروا هنا فيغمون بيرمانون اي irrévocable de la somme هادي مهم ديروها وقليل اللي ما كيديرهاش de la somme de dirham par mois هنا لا somme اللي كديروا هنا الا كنتو ديجا درتو البلوكاج علاش كنصحكم انا الناس اللي كيسولوني كنقول لهم هاد الفورمولير هذا خليوه حتى الليله ديال لو رونديفو باش تعمروه علاش باش يكون عندكم ديجا لونسومبل دي زانفورماسيون واجدين باش ملي غادي تجي نتا هنايا وتعمر اوتر وغادي دير هنايا فيغمون بيرمانون ايريفوكابل دو لا سوم دو غتكون عارف نتايا في لاتيستاسيون دو بلوكاج اللي درتي عندك شحال لا سوم مثلا نفترضوا غتجيك واحد 700 اورو باغ اكزومبل فوالا 7000 dirhams par mois voilà 7000 dirhams par mois l'équivalent ديال par exemple 700 مثلا نفترضوا سي 700 اورو par exemple donc 700 اورو كديرها بين قوسين بحال هكا مثلا غتجي غدير 700 اورو فوالا دونك هادي مهمه بزاف كديروا باغ ان اوتر كارون بونس لا بلوبار عندهم اوتر كارون قليل اللي داير اوتو فينونسمون ما صعيباش بزاف دونك هادي اللي مهمه وكنركز عليها كديروا باغ ان اوتر كارون بريسيزي لوكيل سوا لو بير سوا لا مير او لا نامبورط كيل بيرسون قريب ليكم كديروا السميه ديالو وحداه برينسيبال الا كان بوحدو مزيان كان عندكم ان اوتر كارون كديروا السميه ديالو شكون هو بعدا واش فوتر اونكل فوتر طونط جدكم جداتكم المهم السميه وحداه فاكولتاتيف بالنسبه للموين دو سيبزيستونس كديروا تو فري فينونسي حيت مخلص لكم كلشي بلس هادي مهمه اوتر هادي فيغمون بيرمانون اي irrévocable de la somme de 7000 dirhams par mois هادي على حساب شحال عندكم في لاتيستاسيون دو بلوكاج يعني واش 700 7000 ولا 7500 فوالا ولا 8000 ça dépend